السلام عليكم ورحمة الله، أهلًا ومرحبًا بكم في قناتي طبخ ومعجنات مع أحلى حلويات. إن أول مرة تشوفوني يسعدني جدًا إنكم تتابعوني. الخميرة الطبيعية في البيت بدون هدر بمعلقة واحدة هنبتديها عشان ما نرميش منها. الخبز اللي أنتم شايفينه ده بدقيق عادي مش عالي البروتين، الدقيق العادي اللي إحنا بنعمل منه الكيك والحلويات، الدقيق العادي أو الخبز العادي. معروف إن الsourdough بيحتاج خبز عالي البروتين، ده دقيق عادي. دي نتيجة الخميرة الجديدة. معروف إن الخميرة كل ما بتقدم كل ما بتدّينا أفضل نتيجة. ده أول يوم، يعني بعد 24 ساعة هتلاقوا النتيجة اللي أنتم شُفتوها دي. ده تالت يوم، ناجحة، طريقة ناجحة بدون هدر، بدون أوزان، هنستخدمها بالمعلقة وهتطلع مضبوطة إن شاء الله. وإزاي نوصل للنتيجة القمة بتاعتنا اللي هي بتبقى سابع يوم أو سادس يوم. العجين زي ما إحنا شايفينه كده أو الخميرة كلّها فقاعات، كلّها حياة، نشطة. وإمتى نستخدمها وإمتى ما نستخدمهاش، ولو اتأخرنا عليها في الأكل نعمل إيه، ولو اتبقى مننا وعايزين نحتفظ بيه إزاي نحتفظ بيه لعدة شهور، مش في التلاجة وبس، لأ نجففه كمان ونستخدمه. وإزاي لو إحنا غزيناه زي ما إحنا شايفين وعليت لكن اتأخرنا عليها شوية فهبطت تاني. تابعوا معايا، ده أول يوم أو اليوم 0. حطيت معلقة واحدة من الدقيق الحبة الكاملة ومعاه حوالي معلقة ونص مَيّة، ممكن حطّوا معلقة الأول وشوفوا، ورشّة صغيرة من السكر، يُفضّل سكر اللي هو البني، لو ما فيش يبقى السكر العادي أو معلقة عسل أسود. وباخرّم الغطا، لازم أدّيها شوية هوا في أول 4 أيام على الأقل. بعد 24 ساعة أو 48 ساعة هنشوف الشكل ده. في الصيف في درجة الحرارة اللي هي ابتداءً من 25 بتدّيني درجة الحرارة دي النتيجة كويسة، لغاية يعني مثلًا بالكتير 28 أو 30 بتبقى حلوة. لكن في الشتا ممكن تحصلوا على النتيجة دي بعد يومين. باجي بعد ما أشوف الفقاعات ديّة أغذّيها، لو شُفتها تاني يوم باغذّيها، لو شُفتها تالت يوم باغذّيها. أنا شُفتها بعد يوم على طول لإن الجو كان مناسب، بس عملتها قبل كده في الشتا واتأخرت ليومين. باغذّيها بإيه؟ معلقة تاني، بس باخلّي المعلقة زي ما بنقول كده مليانة شوية، مطرطرة شوية من دقيق اللي هو الكامل، ومعاها حوالي معلقتين مَيّة من غير سكر بس، السكر ده أول يوم بس. وبعد كده باقلّبهم واغطّيهم برضه بغطاء يكون فيه نسبة هوا تخُش لها. ده نتيجة تاني يوم. زي ما إحنا شايفين تاني يوم بدأت الفقاعات مش تبقى تحت بس، لأ بدأت تكون موجودة على السطح. ده التفاعل اللي هو بتاع تاني يوم. هنغذّي برضه، بس المرّة دي هنزوّد، بدل ما كنا بندّي معلقة واحدة ومطرطرة، لأ هندّي معلقتين، معلقتين من الدقيق اللي هو الكامل. أنا عملتها قبل كده معاكم بالدقيق العادي وهاحط لكم الرابط، بس أنصحكم بالدقيق الكامل، هيدّيكم نتيجة أسرع وأفضل. معلقتين ومعاهم حوالي 3 معالق مَيّة، لإن الدقيق كان بيحتاج مَيّة أكتر من حجمه. وهنقلّب، ما حطيناش السكر غير أول يوم بس، ورشة صغيرة بين صوابع إيدينا، يعني حوالي تُمن معلقة صغيرة. هنا لقيتها جامدة شوية، فهاخلّيها الليونة اللي إحنا هنشوفها ونراقبها معانا. عايزينها تكون ليّنة شوية مش ليّنة كتير، يعني زي قوام الكيك تقريبًا، هو ده القوام اللي إحنا عايزينه. أنا لغاية دلوقتي باغذّي بالدقيق الكامل، بعد كده هيبقى ليكم حرية تغذّوا بأي دقيق أو تستخدموا الدقيق العادي اللي إحنا بنستخدمه. مهم جدًا كل مرّة باغذّي من أول يوم إن أنا أساوي السطح زي ما أنا باعمل، وإن أنا أسيب لها منفذ هوا فوق. مهم جدًا في المراحل الأولى يكون داخلها هوا، إنها بتتحط في جو مناسب. يعني لو الجو برد أحطها في أوضة المعيشة جنبي علشان أنا عارفة إن الجو دافي. لو الجو حَر أوي أحطها في أوضة غلط، الحر الأوي برضه بيقتلها زي البرد أوي. أنا باحطها في المكان المناسب، مش عايزين حَر أوي مش عايزين برد أوي. ده تفاعل تالت يوم. أنا كنت حطيت لها الحَز زي ما إحنا شايفين عشان نراقب التفاعل. بدأت تعلو والفقاعات تزيد وزادت تقريبًا تُلت حجمها. كده إحنا ماشيين صح جدًا. علشان نمشي صح لازم نوفّر لها درجة الحرارة المناسبة. هي بتحب أوي درجة الحرارة من 25، 27 بالكتير أوي لغاية 30. هنا هنشوف الفقاعات معايا وزادت. وأنا كده باغذّي كل 24 ساعة. ده تالت يوم أنا باحاول أفكّر نَفْسي في التصوير والتفاعل هاورّيكم معايا فوق. بدأت الفقاعات تبقى أقوى، أقوى من تاني يوم. بدأت لمّا أنا أخُش جوّه كده زي ما إحنا شايفين، بنلاقي
إن في هوا وفي تجاويف وهنسمع أصوات، ممكن صوت الهوا معايا أو صوت الطرقعة بتاعة الهوا. ده كده خلاص تالت يوم. هنا بقى في تالت يوم ده بقى باستعد ليها إنها تكبر أكتر، فزودت لها معلقة كمان. خلي بالكم الطرق التانية إحنا بننقص وبنرمي، أنا هنا ما نقصتش بس بديت بمعلقة عشان ما أعملش هدر، فزودت بدل معلقتين زي اليوم التاني. تالت يوم افتكروا كده، تالت يوم يبقى 3 معالق، يومين يبقى معلقتين. أنا مشيت معاكم بالترتيب ده علشان ما نتلخبطش. 3 معالق برضو زيهم مية، لقيت القوام ماسك شوية بنزود، برضو زي ما احنا شايفين الغطا معانا مدخل هوا، باعمل علامة عشان أراقب زاد والّا لأ، باغذّي كل 24 ساعة. رابع يوم ما شاء الله التفاعل زاد، بدأت توصل إنها تبقى الضعف، هي أقل من الضعف شوية، بدأت الفراغات بتاعة الهوا تكون أزيد. ده رابع يوم. أنا مهتمية إن أحطها في جو كويس، في البرد حطوها في جو مش جنب دفاية لأ، دافي، جو دافي، ممكن نغطيها بحاجة، ببطانية أو حاجة لو الجو برد جدًا، بس ما تحطوهاش في فرن هتموت، ده كائن حي، إحنا بنحافظ عليه. نحافظ على الكائن الحي، ما نعرضهوش لبرودة عالية ولا حرارة. التفاعل زي ما احنا شايفين واصل لتحت في كل الأماكن، كده معناتها إن احنا ماشيين صح. تيجي بقى لتغذية رابع يوم، هنفتكر زي ما قلت الحركة ديت هتفكركم. رابع يوم يبقى 4 معالق من الدقيق، وبنحط 4 معالق من المية، بس لو انتوا لاحظين أنا بحط الدقيق مليان شوية. المية هنلاقي بعد ما بنحط ال4 معالق ممكن تحتاج كمان معلقة أو معلقتين. المهم تكون القوام بالسيولة اللي انتوا بتشوفوها. دلوقتي البرطمان بتاعي أنا كنت عايزة أغيره، ممكن نغيره كل يوم، بس أنا ما بفضلش أول 3 أيام أقعد أنقل فيها، يعني باسيبها في الإناء بتاعها. هنا في رابع يوم أنا غيّرت لها البرطمان، طبعًا مش هنأكد عليكم البرطمانات بتكون معقمة، المَيّة ما يكونش فيها كلور، لو عندكم كلور بنسيب المَيّة تهدى شوية، يُفضّل إن المَيّة تكون يا مقطّرة يا مَيّة عادية متخلّصين من الكلور. هنا ده خامس يوم زي ما إحنا شايفين، ما بقاش يكفّيها إنها تتغذى كل 24 ساعة، عِليت واتفعلت راحت هبطت. عشان كده إحنا بنهتم إن يكون البرطمان نضيف عشان نعرف لمّا تعلى وتهبط إنها هبطت. فهنا هبطت ليه؟ لأنها كانت عايزة تغذية مش كل 24 ساعة، كده هي بتقول لكم أنا عايزة آكل كل 12 ساعة، مش محتاجة إن إحنا نجوّعها، هي جاعت عندي، لأني أنا كنت بالأول باعملها كل 24 ساعة، دلوقتي بدأت تهبط يبقى معناتها تغذية ما تبقاش كل 24 ساعة، تبقى كل 12 ساعة. اديتها النهارده خامس يوم يبقى 5 معالق زي ما إحنا اتفقنا، و5 معالق مَيّة ممكن هنزوّدهم بعد كده وهنقلّب، وبرضه عشان بدأت الكمية تزيد إحنا هنبدأ ننقّص بقى. فأنا عملتها في برطمانين، واحد هاغذّيه بدقيق أبيض لو عايزة في الفطاير مثلًا، واحد هاكمّل إن أنا أغذّيه بالدقيق اللي هو كامل. من اليوم ده أنتم ممكن تغذّوا عادي بالدقيق الأبيض، بس أنا باقول لكم لو أنتم أول مرّة الدقيق الكامل أو الدقيق الحبّة الكامل بيكون أمان ليكم، إن هو بيدّيكم نتايج أفضل. يعني المحترفين هم اللي ساعات بيعملوا كمان العجينة دي بالشوفان ودقيق الرز، ده سادس يوم. مع الأسف برضه اتأخرت عليها، ودي غلطة متكررة، بس هي ما ماتتش، هي بس احتاجت مني إن أنا لازم أدّيها كمية الغذا بتاعها مش 12 يوم مش 12 ساعة كمان، لأ، ممكن يبقى أقل من 12 ساعة. هابدأ إن أنا أركّز معاها بقى، علشان ما تزعلش منّي. ودي نفس البرطمان التاني برضه عِلي ونزل تاني. هنعمل إيه بقى؟ المرّة دي لازم نبدأ أدام التفاعل زاد وبقيت شاريها، يبقى لازم نحدد الكمية بتاعتها في الغذا. مش هينفع بالمعلقة زي ما إحنا كنا بنعمل وبندّي كده بالوايم، هي مشيت معانا الحمد لله وطلعت طريقة جميلة، لأ، لازم نحدد. هنعمل إيه؟ بناخد مقدار من العجين أو الخميرة، بنحط له نفس المقدار دوّة من الدقيق، سواء حطيتوا دقيق كامل أو الدقيق الأبيض، نفسه بالضبط، ونفسه مَيّة. دي كده إحنا بقى بدأنا إن إحنا نتعامل معاها معاملة مختلفة، إن إحنا هنمشي معاها في التغذية من اليوم دوّة، هنبدأ نمشي مع اللي هو كان يوم الخامس، هنمشي معاها بالتغذية بالميزان أو بالمقدار الثابت، يعني إما نوزن 50 جرام مثلًا أو 25 جرام وقدّهم 25 و25 اللي هي نسبة تغذية 1 ل1، يا إما بالكوباية، عملتِ نُص كوباية يبقى نُص كوباية من هنا
ونص كوباية من هنا ونص كوباية من هنا، تغذية متوازية. المية قد الدقيق قد الخميرة. هنا ده دقيق أبيض، أنا كنت عاملة زي دي حاجة خاصة بيا، إن أنا مش عايزة أرمي الهدر بتاعها زيادة، عملت بيه خميرة تنفعني في الفطاير. وتابعوني هنعمل منها حاجات حلوة أوي. ده دقيق أبيض. خلاص اتفقنا، من بعد اليوم الخامس بنبدأ إن احنا نغذيها بنظام. ده القوام اللي احنا عايزينه في كل مرة. بالنظام ده مقدار الخميرة نفس مقدار الدقيق نفس مقدار المية. خلاص ما بقاش ينفع المعالق معاها، لا عايزين عشان هي بقت شرهة، ما بقاش يكفيها النظام ده، عايزة تاكل بنسب. وما بقاش التغذية تنفع 24 ساعة، التغذية هتبقى 12 ساعة. بنمشي بالنظام اللي هو بالميزان او بالمقدار ده، هتبقى كده. انا عامله 2، انتوا خليكم في واحده بس وركزوا، والباقي لو اللي هيطلع بقى من هنا ممكن ترموه. انا عشان بخبز كتير فاحتاجته. ده بقى 7 يوم، يعني بعد 5 ايام بدأنا نهتم بالكميه وساتت يوم. جالي 7 يوم، بدأت انا مستنيه بعد كام ساعه هنا، وصلت انها لسه ما جاتش 12 ساعه، وصلت بس انها حوالي 4 ساعات او 5 ساعات. أنا مستنية إنها تتضاعف ضعفين أو 3 عشان أبدأ أستخدمها. يعني أبدأ أستخدمها في المعجنات من 7 يوم. نعرف إن إحنا نستخدمها في المعجنات بشرط إنها تشوف أنا عاجنة العجين ومستنية إنها تعلى. بعد 7 ساعات مش 12 ساعة بدأت تتضاعف زي ما إحنا شايفين كده، وزادت أكتر من حجمها مرتين، يعني دخلت في 3 أضعاف. الوقت ده هو الوقت اللي ينفع إن أنا أستخدمها. هو الوقت ده باخد منها إيه؟ باخد منها حوالي 100 جرام على نص كيلو دقيق مثلا، ممكن أكتر ممكن أقل، ويكفيني. بس بتحتاج بعد كده مراحل التخمير، مش زي الخميرة الفورية زي ما احنا عارفين. فوائد الخميرة الطبيعية كتير جدا للقولون ومرض السكر والسمنة، لأن ما بتتكسرش في الجسم بسرعة وتوصل للدم، ولكن هي ليها صبر شوية. فالعجين بتاعها بيتأخر، ممكن أعجنه بالليل وأخبزه تاني يوم. ده رغيف عملته من نفس العجينة، لسه العجينة جديدة، كل ما بتقدم كل ما تديكوا نتيجة أكبر، وبدقيق عادي زي ما قلت لكم في أول الفيديو. بس ده بيدل على نجاحها، هشة ومليانة فقاعات. كل مرة بناخد منها بندي مقاسه دقيق، سواء نسبة التغذية 1-1-1 أو 1-3-3 أو 1-5-5. 1 دي الخميرة، والأرقام التانية اللي هي 3-3 أو 5-5 بتبقى دقيق للمية. جربوا دي أو دي وشوفوا إيه نسبة الحموضة اللي بتعجبكم. الباقي بنعينه في التلاجة وبيكون متغذي، وكل أسبوع بغذيها مرة في التلاجة. ولو تابعتوني كمان في القناة هعملها لكم، دي كنت بجففها، وبعد التجفيف هوريكم ازاي ننشطها. بس انتوا تابعوني. شكرا ان انتوا وصلتوا معايا النقطة دي في الفيديو. هكتب لكم ان شاء الله في صندوق الوصف اللي احنا عملناه عشان ما تنسوش خطوة خطوة. تابعوني في الصندوق. شكرا ان انتوا وصلتوا معايا نهاية الفيديو.